السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. اليوم راني دورية نحو الشرق، راني في سطيف، هذه la zone industrielle تاع سطيف، كبرت الله يبارك. هذا تاع سيراميك انوفا، لاست هذا ما نعرفوش. هذا قاع جدد. الله يبارك. سطيف معروفة بالسيراميك، l'électroménager، فيها صناعات. هذاك الخضر هذاك قديم شوية، هذاك تاع يخدم ال brique، briqueterie. وهذا جدد، راهم كيبنيو هنايا deux hangars جدد يبنيو. ايريس اللي يخدم les pneus، اللي يخدم l'électroménager. هذه كاع ايريس تاني نجح مليح. هذا واقيلا سامسونج، كاع تاع سامسونج راهم يديرو في l'extension. هذا واقيلا كيف كيف تابع لسامسونج. ديزاد لاين production، ما باش واش راهم يديرو. هادو واقيلا جدد، هذا ثاني جدد. هذه عفسة في les matériaux de construction، كاش عفسة. الله يبارك، كبرت la zone تاع سطيف. راني رايح لقسنطينة، بقاو على خير.